مساء الخير عليكم خياتي، اهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم عندي في يوميات ام شفيقه. خياتي اليوم ديتكم معايا للكوزينه باش تحضروا معايا العشاء. خياتي اليوم العشاء النهار تاع اليوم اللي هو شطيطحه تاع شطيطحه حمراء تاع dinde. خياتي كيما رانا نشوفوا حطيت هذه القدرة ودرت لها شوية زيت وحطيت شوية درسه باش ما تنحرقليش هذاك الثوم، درت لها شوية ماء سخون وخليتها هكذاك شغل غير شوية هكذاك في الماء ديالها. كيما رانا نشوفوا خياتي هكذايا، وحطينا اللحم تاع ال dinde ديالنا. هذا اللحم يجي بنين بزاف surtout كي يطيب يبان صح اللحم. كيما رانا نشوفوا هكذايا نقلبوها ونخلو هذاك اللحم تاع ال dinde يعني يطيب يطيب هذيك في البنه تاع la sauce تاع الدرسه. وقدامي راهي كسرونه تاع الماء سخون باش نمرقو، بعدا نحبوا نمرقو بالماء سخون يجي احسن واحسن. Les épices اللي هما شوية عكري وشوية كمون، انا هذا واش نحب، ونديرو ونزيد نديرو شوية ملح. هذا هما les épices اللي نديروهم في الشطيطحه تاع ال dinde، وكل واحدة واش تحب دير يعني في الشطيطحه ديالها. انا درت شوية عكري وشوية كمون والدرسه والزيت كيما رانا نشوفوا. راني حطيت الملح، نخليهم هكذا خياتي يتقلاو مع بعضهم كيما راكم تشوفوا. وبعد هذيك الكاسرونه تاع الماء سخون اللي قدامي نمرقها ونعاود نزيد نعمرها، on sait jamais زيد تخصني. نزيد نمرق بالماء سخون. نعرفوا بلي اللحم تاع ال dinde يعني ياخذ وقت مليح في الطياب، انا ياخذ لي الوقت مليح، ما نحبش نطيب في la cocotte، نحب نطيب في القدرة عادي هكذايا، بصح ياخذ لي وقت مليح يعني نعطيله وقته في الطياب. كما رانا نشوفوا خياتي هذه هي، نحطوا الماء سخون هكذا كما راكم تشوفوا خياتي، نحطوا الماء سخون في القدرة. في هذه الدقيقة نحطوا كي نمرقوا نحطوا الحميصه. نعرفوا بلي الحميصه ما نقليوهاش، لاخاطش كان تتقلى الحميصه مع هذيك الدرسه وكامل تتقرسل وتولي يعني يابسة وما تجيش شابه. كما رانا نعرفوا انه الحميصه يعني ماهيش طايبه، دوكا طيب سوا سوا مع هذاك اللحم تاع ال dinde. خياتي الطبق تاع النهار تاع اليوم راه واجد. هذا هو اللحم تاع ال dinde شطيطحه بالحميصه وفيه شوية برقه خاطره وبنينه ومسكه يعني بالحار بزاف بنينه وهايله هايلة و vraiment. يعني هذا اللحم تقول تاع يعني اللحم شوفوا كيفاه يجي بنين بزاف وطايب زبدة كما نقولوا. خياتي نقول لكم ان شاء الله يكون نال اعجابكم هذا الفيديو. هذا يعني حشايه شاركتكم معايا في الحشا ديالي، الحشايه المتواضع. نقول لكم خياتي عملوا لي اشتراك وفعلوا الجرس.